ايش كاتب لي؟ ما عندي مشكلة، بس يا اخي انت سويتني اقوى رجل بالعالم. عفت الحب اللي على اساس كنت احب، وعفت كل شي وظليت اصلي، وهسه اعرف ارد على اي واحد. انت سويت لي شخصية تخبل. شوف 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 شوف، هاي ثمرة التعب، هاي ثمرة التعب حجي. مو اقول لك سهل تكون YouTuber، بس صعب تكون علي الشاكر. okay، والله كلش احب رسائلكم، يعني حرفيا ايش قد تجيني هيك رسائل وفد افرح، يعني من اشوف الناس بدات تتغير والناس بدات تلتزم بالصلاه، يعني كلش افرح. يعني صدق دا احس انه انا استغليت المحتوى بشكل صحيح. الله هي هي. هلا اذا تزوجت وصار عندك ولد شو تسميه؟ ما احب اسمي اسماء ما بيها معنى، احب افتح القران ويطلع لي اسم من القران، هيك احب اسمي اسماء على اهل البيت عليهم السلام. علمكم اسماء اهل البيت اسماء مقدسه، يعني قبل الامام علي عليه السلام ما كان اكو واحد اسمه علي، هو اول علي.